إذا مرحبا بكم في هذا الفيديو. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي 6 من الكور ديال الكالكول دي ليميت. دونك ليكزيرسيس 8 عندنا هاد لي ليميت هادو ليميت ا غوش ليميت ا دغوات. الوغ تا هما تري امبورطون هاد لي ليميت هادو. انا كما كنقول لكم دائما في هاد لي فيديو كاملين كنحاول في كل اكزيرسيس نستهدفوا واحد النوع ديال لي ليميت. الوغ جو سوي سيغ بان كاع التلاميذ اللي غيتبعوا هاد لي فيديو كاملين غادي يكونوا متمكنين 100% من الكالكول ديال لي ليميت من طبيعه الحال ديال البروغرام ديالهم. دونك في كل اكزرسيس كنستهدف واحد النوع من لي ليميت، وفي هذا الاكزرسيس هذا استهدفت بالضبط لي ليميت ا غوش و ليميت ا دغوات. alors شنو هي ليميت ا غوش ليميت ا دغوات؟ نشرحوا بعدا واحد شويه، ناخذ الفكره واحد شويه. وكيف ما كنقول دائما راه الكور في هاد لي ليميت راه هو لي تكنيك، هو الحساب، هذا هو الشيء اللي كندير. يعني الكور هو هادشي هذا، وتعرف لي فورم انديتيرميني وتعرف كيفاش تحيدهم، صافي هو كيفاش دير تحسب. يعني الكور هو هذا. ا فورس دي زيكزيرسيس كترجع تعرف تحسب كاع لي ليميت. دونك هذا هو المطلوب منك انت دابا. ومن طبيعه الحال تكون كنعرف شنو هي السينيفيكاسيون ديال ليميت، شنو كنقصدوا بها، ماشي شي حاجه اللي هي كثيره. اذا دابا هاد ليميت هادي عندنا شنو بعدا كنقصدوا ا غوش و ا دغوات. الا رسمنا واحد لو روبير، الا كانت عندي هنا 1 وقلنا par exemple x s'approche de 1, x tend vers 1. ملي كنقولوا x tend vers 1, ça veut dire x كياخد des valeurs très proches de 1. كياخد x par exemple prend des valeurs comme 0,99. donc des valeurs اللي قرابين من واحد او لا غيكونوا كبار من واحد. بحال دابا هاد لا فالور غتكون صغار من واحد، يعني غتكون هنا الجهه هادي كاين لي فالور اللي قرابه من واحد ولكن صغار من واحد، يعني كاين في الجهه هادي. وكاين دي فالور اللي قراب من واحد ولكن كبار من واحد اللي كاين هنا، بحال مثلا 1,001. هذه فالور اللي هي تري بروش دو 1، قريبه بزاف من 1 بالنسبه لينا حنا بطبيعه الحال. ولكن كاينه في هاد الجهه هادي. هاد الجهه هادي بطبيعه الحال راه هي ا دغوات دو 1، هادي راه ا دغوات دو 1. و هاد الجهه هادي هي ا غوش دو 1. الوغ هاد لا دونك دو سي هاد هاد الكوتي هذا عندنا ا غوش دو 1. شتي واحد، ها هو واحد، الجهه هادي ا غوش، الجهه هادي ا دغوات. ملي كنقول اكس ابروش دو 1 يقدر كاين جوج احتمالات، تقدر تكون بارفوا ا غوش، تقدر تكون ا دغوات. يعني بارفوا ممكن ديستانغيو واش داكشي اكس طون فيغ ا غوش ولا اكس طون فيغ ا دغوات. الا بغينا نفهموها هادي، هاد الجهه هادي ملي كنقولوا اكس طون فيغ ا دغوات يعني واحد ولكن زايد عليها واحد شويه، واحد فاصله شي حاجه اللي غنرمزوا ليها اكس، غنديروا واحد بلوس بحال هكا. بمعنى شنو؟ بمعنى واحد بلوس شنا هي؟ ملي كنكتب اكس طون فيغ واحد بلوس، المعنى ديالها اكس طون فيغ 1 ولكن اكس كيفاش داير من هاد الجهه هادي، يعني اكس كبر من واحد. هادو عندهم نفس المعنى. لما نبقى نقول لك اكس طون فيغ 1 بلوس كتعني هي لا ليميت ا دغوات. دونك ملي كنقول اكس طون فيغ 1 بلوس كنقصد بها لا ليميت ا دغوات، كنقصد بها اكس ابروش دو 1 ولكن بالجهه ديال ا دغوات. نفس الشيء الا كنا كنتكلموا على ا غوش غادي نقولوا اكس طون فيغ الواحد ولكن ناقص على واحد شويه، غنقولوا 1 موان 1 موان. ودونك الا كان اكس طون فيغ 1 موان الجهه هادي 1 موان، كنقولوا بحال هكا اكس طون فيغ 1 موان. شنو المعنى ديال هادشي؟ المعنى ديالها اكس طون فيغ 1 ولكن اكس صغر من 1. الوغ ملي كنشوفوا بحال هكا هذه هي ليميت ا دغوات وهذه هي ليميت ا غوش. الوغ هذه تنقصدوا بها ليميت ا غوش وليميت ا دغوات. دي ليميت ا غوش يعني فاش غنبغيو نحسبوا غيشرطوا علينا اكس واش كبر من واحد ولا صغر من واحد مثلا، او اكس واش صغر من 2 ولا كبر من 2. هاد لو سين هذا اللي كنديرو هنا غيان افوار مع الاشاره العدد. واحد بلوس راه قريب من واحد من الجهه هادي راه بوزيتيف، واحد موان حتى هو بوزيتيف. ديك لو سين فوق ما كيحددلكش واش العدد بوزيتيف ولا نيجاتيف الا في زيرو. يعني الا شتي ا دغوات دو زيرو غيكون العدد بوزيتيف، ا دغوات دو او ا غوش دو زيرو غيكون العدد نيجاتيف. هنا خاصنا نعرفوا واحد المساله كالكول ديال الليميت، وغتولي الليميت دونك ساهلين. هاد الليميت غيولوا ساهلين الا عرفنا هاد المساله هادي. عرفنا واحد على زيرو بلس، دابا الا درنا واحد على زيرو بلس، واحد على زيرو في الرياضيات كنا كنكتبوا امبوسيبل، ولكن هنا ما كيعنيش هاد واحد على زيرو، هاد زيرو ما كيعنيش زيرو اكزاكت. يعني في الليميت كنقولوا شي حاجه اللي قريبه لزيرو، حيت زيرو فقط هو اللي ميمكنش يكون في المقام. ابار زيرو توت لي فالور بوسيبل يكونوا في المقام. هنا واحد على زيرو بلس غنكتبوا هي بلس انفيني،
خصنا نبقاو عاقلين عليها. علاش هادي؟ حيت مثلا إلا خديتي واحد على مثلا 0.00 3 الأصفار واحد، هادي كتعطيك هي 10,000. إلا خديتي مثلا واحد على 0. كل ما زدتي كبرتي المقام صغرتي المقام، لاحظ كنقربو من زيرو، هادي غتعطيك هي مليون. لاحظوا العدد تيزيد هو كيكبر. إذا كل ما زدتي صغرتي المقام كل ما العدد كيكبر، يعني إلا قربتي لزيرو بلوس زدتي قربتي زدتي صغرتي غيكون واحد العدد اللي انورميمون كبير، غيكون بلوس انفيني. كنكتبو بحال هكا. اون جينيرال ا سور زيرو نبقاو واقعين ليها هي لانفيني، ماشي غير واحد. هادشي اللي درتو على واحد ممكن نديرو على 3 ونديرو على ليبريد. الوغ ا سور زيرو دائما لو ريزولتا هو لانفيني. الا كان ان بطبيعه الحال ديفيرون دو زيرو، ما يكونش زيرو على زيرو. زيرو على زيرو راه حنا مازال ديك الهضره ديال ديك النهار زيرو على زيرو قلنا عليها. شنو قلنا عليها؟ قلنا عليها فورم انديتيرميني. راه فاش نلقاو زيرو على زيرو راه فورم انديتيرميني. ولكن الا كان ا ديفيرون دو زيرو ا سور زيرو لانفيني، خصنا نعرفو واش زيرو بلس ولا زيرو موان. يعني كتبقى تشوف واش هاد لو سين ديال هذا مع هذا. بحال مثلا عندك ناقص 3 على زيرو موان، هي النتيجه عادة على زيرو لانفيني. غنكتبها ونشوف لو سين، هذا نيجاتيف هذا نيجاتيف غتكون بلس. بحال مثلا ناقص 2 على زيرو بلس، النتيجة لانفيني. علاش لانفيني؟ لأن عدد على زيرو، عدد ديفيرون دو زيرو على زيرو. ولكن هنا نشوف لو سين، هذا نيجاتيف هذا بوزيتيف غنكون موان، دونك غيكون موان لانفيني. الوغ هنا هادشي اللي كنقصدو بليميت ا غوش ليميت ا دغوات. مانتنون ندوزو للكالكول كيفاش كنديرو. دونك الكالكول سي سامبل. هنا بحال مثلا دابا هادي عندك ليميت، بحال مثلا هادي ليميت هادو عندنا بروميير ليميت. لا بروميير ليميت عندنا x تون فيغ 1 موان ديال x بلس 3 على x موان 1. قلنا اول حاجه كنعوضو، الا عوضتي 1 زائد 3 هي 4 لتحت 0. خاصك تعرف واش 0 بلس ولا 0 موان. قلنا دائما هذه هي لانفيني، هضرنا عليها فهمناها. اذا غتبقى خاصك دير غير واش 0 بلس ولا 0 موان. باش تعرف واش 0 بلس ولا 0 موان 4 بوزيتيف، خاصك تشوف غير واش 0 بلس ولا 0 موان. باردون واش هنا بلس انفيني ولا موان انفيني، خاصك تشوف واش 0 بلس ولا 0 موان. اذا كيفاش غنديرو في هذه الحاله هذه؟ هنا غدير يا اما جوج ديال لي ميثود، يا اما دير طابلو دو سين، يا اما دير غير لونكادرومون. تكتب اون اولا تكتب كار، زعما راك جاوبتي تكتب كار. الا كان اكس طون فيغ 1 موان كيعني بان اكس راه من واحد، وتاطر المقام. يعني يكفي ناطرو المقام. وقتاش يكفي ناطرو المقام؟ الا كان مقام دو بروميير دوغري، بحال مثلا اكس موان زان بولينوم دو بروميير دوغري. الوغ اكس موان زين نقصتي منها واحد، كنأطر المقام. تأطير المقام كنظن فهمتوني. هنا نقصتي واحد منها ونقصتي واحد منها غيبقى لك زيرو. يعني المقام كيفاش داير؟ نيجاتيف. لاحظوا المقام حنا لقينا هنا صغر من زيرو، يعني ندير زيرو موان. إلا كان المقام نيجاتيف 4 على زيرو موان هي موان انفيني. هنا فوزون اتونسيون، شحال من واحد كيقول راه هنا كاين اكس طون فيغ 1 موان الوغ غيكون هنا زيرو موان. اون جينيرال هادي خاطئه. اون جينيرال لا، يكون 1 موان ترجع 1 بلس، ترجع باردون 0 بلس. حنا نشوفو في لي زيكزومبل سا ديبون لو سين هذا. ممكن تاخدو هاد الريزولتا كوم يعني ريزولتا جينيرال على لي بروميير دوغري. الا كان ا بوزيتيف كيبقى نفس لو سين، الا كان ا نيجاتيف كيتقلب لو سين. مثلا هنا ا هو واحد، يعني واحد يبقى نفس لو سين. ولكن هاد بروميير دوغري، اما السكون دوغري داكشي هذاك ما لا. دونك ليميت هنا deuxième limite, limite x tend vers عندنا في deuxième limite x tend vers 2 plus ديال x au carré moins 1 على x moins 2. قلنا أول حاجة نعوضو. إلا عوضتي هنا 2 au carré هي 4 moins 1 هي 3، دونك عطينا 3 sur 0. ولكن خصنا نعرفو واش 0 بلس ولا 0 موان. إلا النتيجة دائما هي لانفيني، وخاصنا نعرفو واش 0 بلس ولا 0 موان. كيفاش غنديرو؟ يا إما نديرو لونكادرومون بحال الطريقة هادي، يا إما نديرو طابلو دو سين. الا درنا لونكادرومون بحال الطريقه هادي، يا اما نجاوبو ديريكتومون في هاد لوكا ديال بروميير دوغري. انا قلتها لكم الا كان سين دو ا هنا شحال ا هو واحد، بلس كاين هنا حتى هنا غتكون بلس، حيت هاد ا بوزيتيف. ولكن الا كان ا نيجاتيف غيتقلبو. حنا نديرو لونكادرومون، نديرو كار اكس طون فيغ 2 بلس. دابا العكس ديال قبيله غيكون اكس امبليك اكس كبر من 2. وإلا نقسم منو جوج غنأطر المقام. هذا هو التأطير ديال المقام، يعني اكس طون فيغ 2 بلس شرحناها قبيله كاين اكس كبر من 2، يعني دائما نأطر المقام اكس موان 2 بوزيتيف. إذا المقام لقينا بوزيتيف، وبالتالي عدد بوزيتيف عدد بوزيتيف غتكون النتيجة هي بلس انفيني. Troisième limite, limite x tend vers 1 plus x plus racine de x على 3x moins 3. Alors هاد limite إلا عوضتي هنا 1 plus 1 la racine de 1 هي 1 عطينا هي 2، و 2 هنا 1 3 fois 1 هي 3 moins 3 هي 0. وقلنا نفس الشيء هنا، حيت ا بوزيتيف غيبقى نفس لو سين. ممكن ندير هنا حيت ا بوزيتيف غيبقى بلس حتى هنا بلس انفيني. ولكن ضروري دير لا جوستيفيكاسيون هادي، كار
كار إكس تنفيغ أن بلس كيعطينا إكس كبر من أن ودير أطر المقام. فاش إلا بغيتي تأطر المقام غضرب في 3 بعدا، عطيك 3 ضربتي هنا في 3 ثاني ضرب 3 ضربتي في عدد نيجاتيف كيتقلب الرمز 3 إكس موان نزيد ناقص 3 ناقص 3 ثاني ناقص 3 يكون بوزيتيف. إذا المقام بوزيتيف وبالتالي إلا بغينا نديرو طابلو دو سين هنا شنو غنديرو؟ نحلو المعادلة كدير طابلو دو سين. شنو هي لا سوليسيون؟ أصلا لقيناها هنا هي واحد، هنا بلس انفيني هنا موان انفيني، هنا كدير إكس هنا كدير 3 إكس موان 3. إذا هنا كتانيلا هنا سين دو أ بوزيتيف هنا نيجاتيف، وكتشوف أ دغوات دو أن حيت إكس تنفيغ أن بلس كتشوفها واحد وكتشوف الجهة هادي مكتشوفش الجهة هادي، الجهة هادي هي أ دغوات. كيفاش داير لو سين؟ هنا عندك بوزيتيف يعني ندير في المقام 0 بلس. Très bien. Alors, quatrième limite, on a la limite x tend vers moins 1 moins 5x plus 1 et là moins x moins 1. Donc, إلا حاولنا نعوضو هنا أول حاجة نعوضو 5 في ناقص 1 هي ناقص 5 زائد 1 هي ناقص 4 لتحت ناقص 1 هي زائد 1 ناقص 1 هي 0. دونك كيما كيكون عندنا عدد لا 0 خاصنا نعرفو واش 0 بلس ولا 0 موان. هنا خاصنا ندرسو لو سين ديال المقام. وكيفاش ندرسو لو سين ديال المقام؟ سوا بلونكادرمون سوا نديرو طابلو دو سين. الوغ الا بغينا نديرو طابلو دو سين نديرو كار هنا نديرو النتيجة هي لانفيني، المهم النتيجة بعدا هي لانفيني كار نديرو طابلو دو سين. إلا درنا طابلو دو سين هنا إكس هنا موان لانفيني هنا بلس انفيني هنا لا سوليسيون هي موان 1 كنديرها في الوسط بروميي دوغري، هنا ندير زيرو هنا ندير الجهة هادي سين دو أ نيجاتيف أ موان هنا العكس بلس هنا موان إكس موان 1. إذا موان إكس موان 1 دونك هنا حنا بغينا أغوش دو موان 1 ها هي موان 1 جهة أغوش كاينة سين بلس يعني نديرها 0 بلس موان 4 على 0 بلس هي موان لانفيني حيت هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف. موان 4 على 0 بلس هي موان لانفيني. Maintenant, cinquième limite. Alors, cinquième limite, شنو عندنا؟ عندنا limite اللي هي cinquième limite limite x tend vers moins 2 plus ديال x plus 7 على 3x plus 6. إلا عاودتي هنا شنو غادي تلقى؟ إلا عاودتي هنا غتلقى الفوق تلقى 5 ولتحت غتلقى 0 حيت 3 في موان 2 هي موان 6 بلس 6 هي 0. خاصك تعرف لو سين. هنا أ بوزيتيف غيبقى نفس لو سين يعني 0 بلس يكون بلس انفيني، ولكن خاصنا جوستيفيو يا إما بلونكادرمون يا إما بطابلو دو سين. بغينا نديرو طابلو دو سين هنا إكس هنا موان لانفيني هنا بلس انفيني هنا نديرو ليكسبرسيون ديالنا 3x بلس 6 كتنعادم لينا في موان 2 لا سوليسيون لقينا هي موان 2 وهنا كنديرو سين دو أ بوزيتيف حيت هو 3 هنا نيجاتيف. بغينا أ دغوات دو موان 2 أ دغوات دو موان 2 كاين سين بلس 0 بلس و5 على 0 بلس شحال قلنا هي بلس انفيني. دائما عدد على 0 عدد ديفيرون دو 0 على 0 حتى لانفيني على 0 حتى هي بلس انفيني. دائما عدد على 0 هي لانفيني. Sixième limite. Limite x tend vers 1 plus x au carré plus 3 plus 2x plus 3 et là x au carré plus 2x moins 3. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ هنا كاين صراحة جوج طرق. المهم نعوضو بعدا. إلا عوضنا شنو غادي نلقاو؟ إلا عوضنا غادي نلقاو هنا واحد زائد واحد غنلقاو 6 واحد زائد جوج في واحد هي 3 زائد 3 هي 6 هنا واحد زائد جوج هي 3 ناقص 3 هي 0 6 على 0 6 على 0 ماشي فورم انديتيرميني 6 على 0 هي لانفيني. خاصك تعرف واش 0 بلس ولا 0 موان. المشكل هنا كاينه شي حاجه دو سكوند دوغري. الوغ شنو هي الطريقه؟ يا اما تفاكتوريزي يا اما دير دلتا ودير طابلو دو سين يا اما تعمل هادي. عندنا الحق نعملوها. علاش عندنا الحق نعملوها؟ باش غادي نعملوها عارفين باش غادي نعملوها. نعملو اكس موان 1 حيت اكس طونفيغ 1 عطاتني هادي 0 نعوضنا ب 1 عطاتني 0 يعني ممكن نعمل اكس موان 1. إلا عملت باكس موان 1 ممكن ندير فاكتوريزاسيون ديريكتومون إلا كنتي ضابطها في لوكا ديال او كاري. فاش غنضرب اكس باش تعطيني اكس او كاري غنضربها في اكس. فاش غنضرب موان 1 باش تعطيني موان 3 نضربها في بلس 3 وهنا اكس او كاري بلس 2x بلس 3 وتعوض هادي 6 وهادي. إلا عوضتي هنا 0 إلا عوضتي هنا 1 زائد هي 4. إذا بقات لك تشوف لو سين غير ديال هادي يعني هادي بوزيتيف هادي بوزيتيف بقات لك لو سين غير ديال هذا. لو سين ديال هذا ساهل اكس طونفيغ 1 بلس اصلا ا بوزيتيف يعني يكون 0 بلس 6 على 0 بلس هي بلس انفيني دونك لا ليميت هي بلس انفيني. هنا ممكن ديرها بتأطير ممكن دير طابلو دو سين ولكن نديرو غير ديال اكس موان 1 غير ديال هادي اكس موان 1 هنا اكس هنا موان انفيني هنا 1 هنا بلس انفيني هنا 0 سين دو ا هنا الموان. ممكن دير الطريقة الثانية ميثود 2. الوغ دوزيام ميثود هنا لا ميثود الثانية باش نجاوبو على هاد ليميت 6
هو نديرو طابلو دو سين ديال كلشي، ندير دلتا ونلقى لي سوليسيون. دلتا هي بي او كاري موان 4 ا سي، ونحسب دلتا دونك هي 2 او كاري موان 4 ا هي 1 سي هي موان 3 نلقى هي 16. وغادي نلقى لا فاكتوريزاسيون دونك غنلقى اكس 1 و اكس 2 دونك اكس 1 اكس 2 هما هادو. اكس 1 هي موان بي موان غاسين دلتا، هادي تجي طويله شي شويه. اكس 2 هي موان بي بلس غاسين دلتا سور 2 ا، نلقى لي سوليسيون. موان بي هنا هي موان هي 2 دونك موان بي هي موان 2 موان غاسين ديال 16 على جوج ا جوج في واحد اللي هادي اللي حسبتها عطينا موان 3. وهادي اكس 2 هي موان بي هي موان 2 بلس غاسين 2 16 سور 2 اللي حسبناها عطينا هي 1. يعني شنو غندير؟ غندير طابلو دو سين. هنا اكس هنا موان لانفيني، هنا ندير لي سوليسيون موان 3 عاد 1 بلس انفيني، هنا 0 هنا 0. هنا ندير اكس او كاري بلس 3 بلس 2 اكس موان 3. ندير سين دو ا بلس، هنا موان العكس هنا بلس. دابا الليميت ديالي ليميت اكس طونفير 1 بلس اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 3 اكس او كاري بلس 2 اكس موان 3. إذا إلا عوضنا عطينا 6 على 0، ولكن 0 واش بلس ولا موان. نمشي نشوف أدغوات دو 1 ها هي 1، الجهة ديال أدغوات كاينة بلس، هنا ندير 0 بلس، وبالتالي الريزولتا نلقى نفس الريزولتا هي بلس انفيني. Alors merci de votre attention، انتهينا من هذا الإكزرسيس هذا، نتلاقاو في الفيديو الجاي إن شاء الله.